بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه هو الله العظيم وبحمده والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده سبحانه من إله ما أقدر سبحانه من قدير ما أعظمه سبحانه من عظيم ما أجله سبحانه من جليل ما أمجده سبحانه من ماجد ما أرأفه سبحانه من رؤوف ما سبحانه من عزيز ما أكبره وسبحانه من كبير ما قدمه سبحانه من قديم ما أعلاه سبحانه من علي ما يا نور النور بالنور والنور يا عزيز تنورت تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز يا جليل جللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبة هبتك يا وهاب يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمة عظمتك يا عظيم سبحان المجيد سبحان الصبور سبحان البصير سبحان المانع سبحان القيوم سبحان البر سبحان المعافي سبحان الأول سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي سبحان الكافي الذي سميت به نفسك استويت به على عرشك وأتوجه إليك بمحمد وأهل بيته وأسألك بك وبهم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن اللهم صل على محمد وآله وحلني بحيلة الصالحين وألبسني زينة المتقين في بسط العدل كظم الغيظ وإطفاء النائرة وضم أهل الفرقة إصلاح ذات البين وإشفاء العارفة ستر العائبة ولين العريكة خفض الجناح وحسن السيرة وسكون الريح وطيب المخالفة السبق إلى الفضيلة وإيثار التفضل وترك التعيين. سبحانه هو الله العظيم وبحمده والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده سبحانه من إله ما أقدر سبحانه من قدير ما أعظم سبحانه من عظيم ما أجل سبحانه من جليل ما أمجد سبحانه من ماجد ما أرأف سبحانه من رؤوف ما أعز سبحانه من عزيز ما أكبر وسبحانه من كبير ما قدم سبحانه من قديم ما أعلى سبحانه من علي ما أسنى يا نور النور بالنور والنور يا عزيز تنورت تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز يا جليل جللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبة هبتك يا وهاب يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمة عظمتك يا عظيم. سبحان المجيد سبحان الصبور سبحان البصير سبحان المانع سبحان القيوم سبحان البر سبحان المعافي سبحان الأول سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي سبحان الكافي الذي سميت به نفسك استويت به على عرشك وأتوجه إليك بمحمد وأهل بيته وأسألك بك وبهم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن اللهم صل على محمد وآله وحلني بحيلة الصالحين وألبسني زينة المتقين في بسط العدل كظم الغيظ وإطفاء النائرة وضم أهل الفرقة إصلاح ذات البين وإشفاء العارفة ستر العائبة ولين العريكة خفض الجناح وحسن السيرة سكون الريح وطيب المخالفة، السبق إلى الفضيلة وإيثار التفضل وترك التعيين.